الطيور بيبدأوا رحلتهم الطويلة للهجرة وقدامهم آلاف الكيلومترات، ومع ذلك ولا مرة بيضيعوا الطريق. تفتكر ليه؟ الطيور مش محتاجة تبذل مجهود عشان تحدد الاتجاه، لأن جسمها فيه بروتينات حساسة للمجال المغناطيسي للأرض، بتشتغل زي البوصلة وتعرف الاتجاه شمال ولا جنوب، وبتستخدم الشمس كعلامة بالنهار، وبالليل بتستخدم النجوم. مش كده وبس، لا، دي كمان عندها ذاكرة بصرية بتفتكر الجبال والأنهار أو المدن وتخزن الطريق في دماغها. يعني الطيور GPS طبيعي 100%.